السلام عليكم، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم وصفه جديده وفيديو جديد. الباناكوتا الايطاليه بالوصفه ديالها الاصليه اللي كتجي زوينه بزاف وكتجي لذيذه بزاف وسورتو انها سهله التحضير. غادي نتعرفوا عليها بجميع الطرق ديالها، سواء بلا كاغاكاغ سواء بالجيلاتين. غادي نديروها بلي فخوي روج ولا بالفواكه الحمراء. نتمنى ان هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وانكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. ولا عجبتكم لا فيديو تخليو لي لو كومونتير ديالكم ونبداو الوصفه ان شاء الله. دونك غادي نحتاجو 300 ملل ديال الكريمه السائله ولا ديال لا كريم ليكيد، 300 ملل ديال الحليب. انا خلطت بيناتهم، تقدروا ديروا 600 ملل ديال لا كريم ليكيد. غادي نحتاجو 50 غرام ديال السكر سنيده، الفاني سوا غوس دو فاني سوا ليكيد سوا بودر سوا سكر، 2 غرام ديال لا كاغاكاغ ولا كنتو غتخدموا بجيلاتين 3 د الوريقات ديال الجيلاتين، قشور الحامض غير باش نكهوها. دونك فواحد لا كاسرول غادي ندير لا كريم وغادي نضيف ليها الحليب حتى هو، غادي نضيف السكر والفاني. الفاني الا كنتو غديروا لا غوست تقدروا تانفيزيوها في الحليب اللي قبل ولا في لو مومون فاش غادي تخدموها، ماشي مشكل. غادي نزيد لا كاغاكاغ. الناس اللي غيخدموها بالوريقات ديال الجيلاتين ما غاديش تزيدوهم في هذه المرحله، غتاخذوا واحد الزلافه ولا واحد لو بول غديروا فيه الماء بارد وغديروا الوريقات ديال الجيلاتين ديالكم تما وتخليوهم ابار وتكملوا الوصفه كما راني دايرها دابا. الناس اللي غيخدموا بلا كاغاكاغ غتكملوها معايا كما راني كنخدم فيها دابا. غادي نزيد لا كاغاكاغ، القشور ديال الحامض غنخليه حتى يسخن الخليط ديالي شويه، عاد نضيفو ما نضيفوهش من الاول وغادي نخلطو. كما قلت لكم الناس اللي غادي يخدموا بالوريقات ديال الجيلاتين غتخليهم ابار. دونك على البوطه غادي ندير لا كاسرول ديالي وغادي ندير هاد لو ميلونج كامل ا ايبوليسيون. اون فوا كيسخن كنزيد له قشور ديال الحامض وما نحبسوش من التحراك، سورتو الا درنا لا كاغاكاغ ما نحبسوش من التحراك. غادي نبقاو نحركو. الناس اللي غتخدم بالوريقات ديال الجيلاتين غتخليهم ابار حتى غادي يغلى لو ميلونج، عاد غادي نزيدو عليه الجيلاتين. دونك ما نحبسوش من التحراك، اون فوا يبدا يغلى ما نحبسوش من التحراك، نبقاو دقيقه تقريبا وحنا كنحركو. بيان سور الناس اللي غادي يديروا الوريقات ديال الجيلاتين غتحيدوا لو ميلونج على البوطه، عاد تزيدوا عليه الجيلاتين من مور ما تعصروه. والناس اللي غتخدم بلا كاغاكا غتخدم لا غوست كما خدمتها انا دابا عادي، كنخلطوا كلشي في الاول. دونك فوالا غادي نبقى نحرك من مور ما كيغلى، كنكمل نحرك شويه. وغادي نحيدو على البوطه. ضروري نكبو الباناكوتا في الكويسات ديالنا وهي باقا سخونه، حيت راه دغيا دغيا كتجمد. تقدروا ديروهم في اي كيسان بغيتو، في دي فيغين صغار كبار، في اي حاجه بغيتو. تقدروا ديروها حتى في ان مول كبير بحال لو مول ديال لو كيك. دونك فوالا غادي نعمر الكيسان ديالي. ضروري تعمروا الكيسان والخليط باقي سخون، سينو راه دغيا كيبرد ما تخليوهش. دونك اون فوا كنعمروهم كنخليهم يدفاو شويه يبردوا شويه، ما ندخلهمش للثلاجه وهما سخان. وغادي نديروهم في اون بواط وغنخشيهم في الثلاجه لمده 3 سوايع على الاقل. دونك بور لو كولي ديال الفرامبواز غادي نحتاج نص كاس ديال الماء، 130 غرام ديال الفواكه الحمراء، معلقه كبيره ديال مايزينا و3 ديال المعالق كبار ديال السكر. دونك فواحد لا كاسرول غادي ندير لي فخوي روج ديالي فيها
وغادي نضيف ليهم نص كاس ديال الماء، نخلي شويه باش نخلط فيه من بعد مايزينا، وغادي نضيف السكر ومايزينا. غنخليوها حتى يطيب لو كولي ديالنا، عاد غادي نزيدوها في الاخر، ما نزيدوهاش من الاول. دونك فوالا غندير لا كاسرول ديالي للعافيه. الناس اللي غتخدموا الناس اللي غادي يخدموا بلي فروي روج فري صافي دير ما درناهمش تكونجيلاو، غتميكسيو هاد لو ميلونج من الاول. انا حيتاش كانوا في كونجيلاتور غادي نديرهم يسخنوا شويه في العافيه عاد باش غادي نطحنوهم. دونك الا كانوا لي فروي روج ديالكم فري صافي دير طريين ما كاينينش في كونجيلاتور، ما كانوش في كونجيلاتور، غطحنوا هاد لو ميلونج من الاول ابار مايزينا غطحنوه من الاول وديروه على العافيه. دونك فوالا انا راني طحنته دابا وغادي نبقى نخلط كيما قلت لكم. الناس اللي عندهم لي فروي روج ما مكونجيلينش من الاول يطحنوهم. دونك غادي نبقى كنخلط حتى كيبدا يغلى الخليط و تيدير بحال واحد الكشكوشه. وغادي نخلطو. خديت مايزينا ديالي ودرتها في شويه ديال الماء اللي بقى، وغادي نكبها على لو كولي وغادي نبقى نخلط. ما تحبسوش من التحراك حيت راه دغيا كتعقد، حيت كتكون سخون كيكون لو ميلونج سخون دغيا كتعقد. ما نحبسوش من التخلط باش ما يكونوش عندنا دي بول في الخليط. غادي نبقاو نخلطو حتى غادي يبدا يبان لينا لو كولي بحال كيبقبق. دونك فوالا اون فوا غادي يبدا يغلى بحال هكا غادي نطفيو عليه. دونك فوالا لي باناكوطا ديالنا من مور 3 سوايع تتشد في راسها وكتجمد. لو كولي راه فاش كنكبوه على الباناكوطا راه كيجمد تيجي زوين بزاف. درنا فيه مايزينا باش ما يبقاش جاري. غادي نحاول نعمر الكيسان ديالنا، كتكون غير تبقى رقيقه ماشي ما نكتروش بزاف. كيما قلت لكم مايزينا كتجمد لينا. راه باقي فاش غادي نديرهم في الثلاجه باقي غادي باش باقا ديك لاكوش ديال لو فرامبواز ولا لي فروي روج غادي تشد راسها وغادي تجمع. الناس اللي ما بغاوش يديروا مايزينا تقدروا ديروا لا جيلاتين. دونك فوالا غادي نكمل. ضروري من مور ما نعمروهم بلو كولي ديال لي فروي روج عاوتاني نخليهم يبردوا في الثلاجه واحد ساعه بحال هكاك باش كيشد راسو لو كولي وكيتجمع. دونك فوالا فاش غادي نسالي الكيسان انا عاوتاني نخليهم يبردوا. اي فوالا الباناكوطا ديالنا كيفاش كتجي زوينه بزاف وكتجي لذيذه بزاف. انا زينتها بلي فخوي روج. التزيين كيبقى اختياري، تقدروا تزينوها بالفواكه مقطعه، تقدروا تزينوها بان بغينواز دو فروي باش ما بغيتو، ولا تخليوها سامبل ما تزوقوها ما حتى شي حاجه. نتمنى الفيديو تكون عجباتكم وانكم تجربوها، والى فيديو اخر ان شاء الله. وما تنساوش انكم تشتركوا في القناه وتبارطاجيو لا فيديو، والى عجباتكم تخليو ان بيتي كومونتير. وان شاء الله الى وصفه اخرى ان شاء الله.